السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة. خوتنا في هذا الفيديو راح ديروا جولة رائعة على محل أثاث ثقة. donc الفيديو هذا راح يكون طويل شوية. نبداو خوتنا. شتو في الطيارة كي نجوها نقلعوا واش نديروا؟ نربطوا الأحزمة. ولكن خوتنا كي تكون تشوف في جولة في محل أثاث ثقة تربط حزامك، لأنه راح تشوف غير جديد، لأنه راح تتمتع، لأنه راح تطير مع محل أثاث ثقة، وأيضا تسجل إعجابك باش يلحقك كل جديد. خوتنا باش راكم حابين نبداو ب les salons، ب les chambres، ب les argenteries، كاين les bahuts، كاين كل حاجة. خوتنا واش راكم نبداو ب la chambre à coucher modèle présidentielle deux، الرئاسية 2. هاي ليكم غرفة نوم الرئاسية 2، فيها 2 مترات و60، 2 متر 60. هاي ليكم l'armoire تاعها، l'armoire تاعها كيما راكم تلاحظوا فيها مرفوده على الارض في ال marron، شابه بزاف هذه الرئاسية 2. خوتي اتصلوا ندير لكم فيها سومه شابه، السعر تاعها هو 15 و800، 15 مليون 800. هاو ليكم خوتي السرير تاعها، le lit تاعها فيه على اليمين وعلى اليسار deux tables de nuit، ثاني عالي على الارض. هاي ليكم مخدوم مرفوده على الارض. les tables de nuit تاعو ثاني بزاف شابين. السعر تاع هاد la chambre هو 15 و 800، 15 مليون و 800. هاي لكم la coiffeuse تاعها ثاني مرفوده على الارض، شابه بزاف. و la coiffeuse les tiroirs تاعها كامل بال rails glissantes. السعر تاع هاد la chambre هو 15 مليون و 800، الرئاسية 2، présidentielle 2. نزيدو لكم واحد la chambre ثاني في la couleur blanche. هاي لكم هذه في la couleur blanche modèle بلانكا، راهي في le deuxième visage تاعها. دوكا نشوفوها في الوجه الاصلي تاعها. خاوتي هذوما les deux portes تاع ال milieu، وهذه هي تاع اليسار، مخدومة style importation. شوفوا كيفاش مخدومة هنايا، الراية تاعها معلقه style تاع l'importation. هذه هي الراية، صادقة صادقة بزاف وهايله ما شاء الله. الموديل هذا اسمه بلانكا، مخدوم في ال simple، كامل simple. شوفوا خاوتنا السرير تاعها ثاني مخدوم في ال simple. شوفوا petit dossier شحال شباب، هايلة هايلة. même les tables de nuit فيهم deux tiroirs، و la coiffeuse ما نحكي لكمش وحدها بلا كاع la chambre شابه. شوفوا la coiffeuse تاعها. خاوتنا السعر تاع هاد la chambre à coucher هو 14 مليون 800، 14 800. l'armoire فيها 2 متر 60 ثاني، 2 متر 60. خاوتنا شفنا deux chambres، دوك نشوفوا un salon. نتمشاو هكا deux chambres و un salon. خير عندكم خاوتنا هاد le salon modèle Chesterfield، هذا 6 بلايص، 6 places. هاي ليكم banquette تاعو تاع 2 places، وهاي 3 places تاعو، وهاي ليكم ثاني 1 place. خاوتنا السعر تاع هذا الصالون خرج بها في ال bleu vert. هذا ال pied تاعو راهو كامل en bois hêtre، راهو بخشب الزان. خاوتي السعر تاع هذا le salon هو 17 مليون و800، 17 مليون 800. ونساعدوا خاوتنا ونوصلوا لكم، ماشي كاع مشكل. نروحوا خاوتنا un autre ولا une autre chambre. هكذا تحب نزيد صالون، دوك نزيدو une chambre. كاينه هذه يا خاوتنا في style تاع القبه، style الملكي. خاوتنا شوفوا l'armoire تاعها شحال شابه، فيها une porte على اليمين و une porte على اليسار، في الوسط deux portes coulissantes، وفي الاسفل عندكم deux tiroirs. شوفوا من الاعلى خاوتنا فيها هذا التاج. même السرير تاعها، السرير تاعها ما نحكي لكمش شباب بزاف، شباب خاوتي شباب. même تحت خاوتنا فيها التاج. شوفوا الداخل l'intérieur تاع السرير capitonné شباب، هايل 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 هايل. فيها التاج ثاني من الاعلى، ما شاء الله تبارك الله. نشكر الصناع تاعها. même خاوتي شوفوا les tables de nuit فيهم هاد l'applique اللي وحدها خاوتي تسوى دراهم. خاوتنا عندكم فيها un tiroir لهنايا plus un tiroir secret ثم. خاوتنا السعر تاع هاد la chambre l'affaire، même فيها هنا petit dossier coffré. هاوليكم petit dossier coffré تاعها. تتمتعوا معايا في الجولة ان شاء الله. خاوتي اخ عبد الرحمن دائما يتهلا فيكم في الجولات تاع محل اثاث ثقة. عندكم ثاني هاي لكم la coiffeuse تاعها مخدومة في le style bureau، le même style تاع les tables de nuit، وكانهم deux tables de nuit محطوطين. وهنا خاوتنا فيها واحد اللقطة بال LED راكم تشوفوا فيها لهنا شابه بزاف. من فوق ثاني فيها هذا التيجان. خاوتنا السعر تاع هاد la chambre à coucher affaire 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 خاوتي ب 15 و 800، 15 مليون 800 فقط، بالنقل والتركيب 48 ولاية مجاني. النقل والتركيب مجاني، نقولها ونعاودها. دركا خاوتنا نروحوا لواحد la chambre اللي السعر تاعها 12 مليون 800 برك، بصح affaire. شوفوا خاوتنا، فيها 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه. عندكم فيها ال LED من الاعلى، فيها 2 متر 40 خاوتي، تحت مرفوده على الارض des pieds en bois rouge. هاو ليكم السرير تاعها، هذه la couleur wengé يقولوا لها، هذه هي la couleur wengé، موديل فيستينا. هاد la chambre موديل فيستينا خوتنا في محل اثاث ثقه، غير ديروا l'affaire اتصل. راك تشوفوا les modèles يوميا يتبدلوا، يوميا جديد، سما غير اتصل اذا عجبك كش موديل. هاي ليكم الفيستينا كيفاش مخدومه، شوفوا ال petit dossier تاعها اللي مخدوم capitonné. هاو ليكم la table de nuit تاعها، فيها deux tiroirs بالقاعدة زجاجيه بزاف في زجاج noir، مخدومة كامل flammé. هاي ليكم la coiffeuse تاعها، شوفوا l'encadrement en bois rouge شحال هايل، ال veinage تاع اللوح يبان هايل هايل بزاف، مخدومة في le style 45، مقسومة هنا 45، فيها تحتها trois tiroirs و la coiffeuse تاعها في les normes. علاش؟ باش كي تحط البوف المراة تقدر تشوف روحها directement في المرايه، المراية ما تجيهاش عليها بزاف، مخدومة flammé هايله، le même style تاع la garde-robe و les tables de nuit. ب 12 مليون 800 هاد la chambre à coucher واصله راكبه حتى لدارك وين ما كنت كاع، لو في الصحراء، في الشرق، في الغرب، ماشي كاع مشكل. دركا خاوتنا نزيدو نشوفوا un salon هكا. هاوليكم le salon موديل هارلي، هذا هو الهارلي خاوتنا، السعر تاعو هو 18 مليون و 800، 18 مليون 800. شوفوا خاوتنا deux places تاعو شحال شابه. هذا le motif راكم تلاحظوا فيه لهنايا راهو en bois hêtre، ومن تحت شوفوا les pieds تاعو مخدومين doublés، وال matelas تاعو من المخيره خاوتي. les pieds تاعو تاع ال une place بزاف شابين، مخدومين flammé. وما نحكي لكمش يا خاوتي على ال trois places تاعو، هذا كامل راهو hêtre، هذا كامل راهو bois hêtre. خوتنا السعر تاع هذا الصالون قلت لكم 18 مليون و 800، 18 مليون 800. وفي les côtés تاعو مخدوم style capitonné، هذا ست بلايص صح الهارلي. دوكا خوتي نروحوا la chambre à coucher موديل جولد في ال quatre portes. الجولد في ال quatre portes مازالت حاضره في محل اثاث الثقه، ودائما ننصحكم في الجولد كي تحضر اي ما تقعدش بزاف. خوتنا الجولد في ال quatre portes حاضره معنا، فيها 2 متر 50، 2 مترات و50 l'armoire تاعها. اثاث الثقة قدرت حتى تحقق لكم une chambre في ال quatre portes وفي قياس صغير، يعني القسمة تاع ال quatre portes. شوفوا الوسط تاعها شحال شباب، خدمة هذا الخطرة خدمة séparée، فيها côté pour femme و côté pour homme. عندكم تحت الفوق deux étagères وتحت étagère واحدة اخرى plus un tiroir، وعلى اليمين خاوتنا عندكم اربعة les étagères. ها تفضلوا، quatre étagères. الخدمة تاعها بزاف متقونه خاوتنا، والسعر تاعها رائع جدا par rapport الخدمة تاعها. السعر تاعها هو 14 و800، واصله راكبه حتى لداركم بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. شوفوا le lit تاعها، ال grand dossier، petit dossier، مخدوم capitonné بال simili cuir، حاجة مليحة bien sûr. وهام ليكم les tables de nuit تاعها، les tables de nuit فيهم des appliques يشعلوا بال LED. راك شوفوا هاد l'incision تشعل بال LED خاوتي، فيها un seul tiroir. ودرك نروحو même le pan de lit ثاني مخدوم capitonné بال simili cuir. نروحو خاوتنا la coiffeuse تاعها، اللي الحكمة راهي كاع في la coiffeuse. هاي ليكم la coiffeuse تاعها اللي مخدومة في le style L، فيها quatre tiroirs، فيها أربعة les tiroirs. هاي ليكم خاوتي le coffre maquillage تاعها، هذا هو le coffre maquillage تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه. خاوتنا السعر تاع هاد la chambre à coucher قلت لكم هو 14 و 800 فقط، 14 مليون 800 بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. هكا خاوتنا دوك نزيدو نروحو la chambre à coucher موديل بيلا 2. هكذا احبابنا نروحو لبيلا 2، نشوفوا شوية التصميم تاع ال plafond. نيفيتيو العائلات الجزائرية راهم هنا معنا في المحل، ادوا شوية افكار على التصميم. خاوتنا درك نروحوا la chambre à coucher موديل بيلا 2. لكم خاوتنا la chambre à coucher موديل بيلا 2، هاي l'armoire تاعها اللي فيها 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب. منزلقه في ال bois rouge، l'encadrement تاعها en bois rouge. شوفوا الوسط تاعها ثاني هنا يشعل بال LED. على اليسار ثاني خاوتنا هاد les motifs يشعلوا بال LED. L'intérieur تاعها ما نحكي لكش la finition. تفضلوا خاوتنا، شوفوا la finition في l'intérieur. يعني راح تربح التصميم تاع l'importation و la solidité تاع ال local. هذه هي الهدف تاعنا. شوفوا la tête de lit ثاني مخدومة احلى capitonnage. تفضلوا خاوتنا، شوفوا ال capitonnage شحال شباب. هنا خاوتنا ثاني هذا LED، وهاو ليكم ثاني la table de nuit تاعها ثاني فيها لهنايا تشعل بال LED، applique تشعل بال LED، un seul tiroir بال rail glissante، le lit كاع les côtés تاعو capitonnés. هاو ليكم le lit كاع les côtés تاعو مخدومين capitonnés. donc نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي مخدومة في le style bureau، فيها une porte على اليمين و une porte على اليسار، plus deux tiroirs وثلاث قاعدات زجاجيه بالزجاج في la couleur bronze. خاوتي، البرونز خرج هايل في هاد la chambre à coucher. خاوتنا، السعر تاع هاد la chambre هو 15 مليون و800، 15 مليون 800، بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. انا شفنا deux chambres، نزيدو un salon. قبل ما نشوفوا un salon، نشوفوا هذا ال chariot هذايا، هذا تاع décoration bien sûr. السعر تاعو 3 ملايين و500، 3 مليون 500. اسامه. ولا كانوا عندهم دراري صغار في الدار. نعم. تلقى واحد راكب، واحد يجري به في الصالون. اسامة خونا، ربي يحفظه ان شاء الله. خوتنا، نروحوا لهذا le salon هذا راكم تشوفوا فيه. هذا هو le salon modèle pilote. Pilote هذا في la couleur beige كيما راكم تشوفوا فيه. خوتنا، السعر تاع هذا le salon هو 16 مليون و800، فيه سبعة بلايص، 7 places. هذا بيلوت 1. شوفوا خوتي ال une place تاعو شحال شابه. ها ليكم une place تاعو مخدومة تحت، les pieds تاعو في ال hêtre و flammé، la carcasse تاعو حاجة شابه، ال matelas تاعو في ال D30. وتفضلوا خوتنا، شوفوا ال trois places تاعو، même deux places تاعو بزاف هايلة. خوتنا، قلنا salon pilote السعر تاعو شحال؟ 16 800. دوك نديكم la chambre à coucher modèle 4 D plus. هاي ليكم ال 4 D plus خوتي، السعر تاعها هو 15 و 800. بصح صح chambre. شوفوا خوتنا الخدمة تاعها، le haut تاعها شحال شباب. اللوح تشوفوا كامل، اللوح تشوفوا كامل كامل، هذا كامل راهو bois rouge ما شاء الله. Les portes تاعها مخدومين style 3 D. هام les portes تاعها مخدومين في le style 3 D، هذا زجاج. خاوتي، السعر تاع هذا chambre à coucher هو 15800، وعندكم فيها le service après-vente. ماشي تقول هكا زجاج ولا مع الوقت وكاع، ما تخممش، عندك le service après-vente. هاوليكم السرير تاعها. هذه يا خاوتي فيها 2 متر 55 على l'armoire، 2 مترات و55. ها ليكم le lit تاعها في متر و60 على متر و90، ونزيدوا واحد 40 سنتيمتر تاع هذا le petit dossier coffré. هذا petit dossier coffré. Les tables de nuit مخدومين ثاني في le style V، لو كان نقربوهم لبعضهم بعض يشكلوا لنا حرف V. نروحوا درك خاوتنا la coiffeuse. La coiffeuse تاعها خاوتنا اللي راكم تلاحظوا فيها الان مخدومة style moderne بزاف، فيها ثلاث قاعدات زجاجيه وثلاث مرايات خاوتنا، فيها deux tiroirs على اليمين و deux tiroirs على او un seul tiroir على اليسار، وتحت عندكم tiroir كبير. وشوفوا le bas تاع la coiffeuse و le bas ثاني تاع la table de nuit، الاسفل تاع la table de nuit والاسفل ثاني تاع هذا le petit dossier coffré وتاع la garde-robe نفسهم، يعني كاين بزاف تناسق هكذا. خاوتنا، السعر تاع la chambre à coucher قلت لكم هو 15 و 800. دركا خاوتنا نروحو نشوفوا هذا le salon في la couleur grise. تفضلوا خاوتي شوفوه. نبداو بال une place تاعو مخدوم في le style capitonné، les pieds تاعو في ال bois hêtre، هذا في ال hêtre. وهاي ليكم deux places تاعو، ونشوفوا هكا نظرة شاملة ما شاء الله. خاوتنا، هذا الصالون هذا شحال السعر تاعو سيد احمد؟ 16 مليون و800 plus la table اللي تخيروها. راهي ليكم ان شاء الله. الله يبارك، 16 مليون 800، يخيروا الطابله اللي يحبوها. الطابله اللي تعجبك خويا. الله يبارك، وحده 15 800. وحده 15 مليون. 15 800. سما هذا le salon في ال sept places في la couleur grise، السعر تاعو هو 16 800 بال table basse اللي حبيتوها، و 15 مليون 800 وحده خاوتنا. دركا خاوتي، بارك الله فيك خويا سيد احمد. فيك بركه. خاوتنا، دوكا نروحوا la chambre à coucher modèle noisette اللي راكم تشوفوا فيها الان. خاوتي، لاول مرة راكم تلاحظوا فيها هكا متكامله، كانت في la finition تاعها فيها ثاني 2 متر 55. l'encadrement تاعها même encadrement تاع la chambre modèle 4D، ولكن les portes يختلفوا. كيف كيف اللوح، تشوفوا اللوح، تلتمسوا اللوح، تلاحظوا. هاي لكم la coiffeuse تاعها هنا. la face tiroir تختلف تاع la face tiroir تختلف على الاولى تاع ال 4D plus. كيما راكم تشوفوا فيها جاية زجاجة كاع هكذايا، فيها ثاني ثلاث قاعدة زجاجيه، ثلاث مرايات، هايلة هايله. يعجبوني les coiffeuses يجوا حابطين، خاطر علاه كي تحط البوف تقابل directement. خوتنا، هاي لكم le lit تاعها، السرير تاعها ثاني. هاي لكم la tête de lit مخدومة trois chapeaux، les tables de nuit، un seul tiroir بال rail glissante، plus هذا le petit dossier coffré. ها خاوتنا le petit dossier coffré، هايل هايل ما شاء الله. خاوتنا، السعر تاع هاد la chambre à coucher هو 15 800، 15 مليون 800. ونساعدوا خاوتنا، اتصلوا، مرحبا بكم. النقل والتركيب مجاني 48 ولايه. خوتي، بعد ما شفنا la chambre à coucher، نروحوا نشوفوا هذا le kit اللي بزاف شباب. هذا ال kit خاوتي في ال bois hêtre، في le hêtre. ها لكم la table de nuit تاعو pied gazelle، فيه deux tables de nuit، une coiffeuse، plus هذا البوف هذا خاوتنا في ال pied gazelle في ال hêtre. شوفوا la couleur تاعو شحال شابه، والسعر تاعو جد معقول، راهو moins cher على ال kit ال blanc هذاك. السعر تاعو هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800. نزيدو لكم un kit هكا في ال pied gazelle ولكن في la couleur blanche. هاي لكم، تفضلوا خاوتي. هذا راهو في اللون الابيض كيما العاده، فيه deux tables de nuit و la coiffeuse plus ال pouf. السعر تاعو هو 10 ملايين و800، ونساعدوكم مليح مليح، نساعدوكم très bien. هكذا خاوتي، كنا هنا في الطابق الثاني تاع محل اثاث ثقه، جولنا مليح ان شاء الله. دوكا نحبطوا للطابق الاول ثاني، نديروا جولة خاوتي، نديروا جولة مع بعض. كي نحبطوا واش راح يقابلنا؟ يقابلنا directement les lits capitonnés. هام ليكم les lits capitonnés، كاين على كل نوع وعلى كل لون. نبداو بتاع deux places. هام ليكم هذو تاع deux places، lit capitonné coffré bien sûr، فيهم هذا le coffre. هذا ال coffre تنقية facilement ب l'aspirateur ولا. خوتنا، السعر تاع هذا le lit capitonné هو 9 ملايين و800، 4 ملايين و800، راني زدت لكم بزاف، 4 ملايين و800. عندكم ثاني خاوتنا تاع ال une place اللي ب l'accoudoir هكذا، السعر تاعو هو 3 مليون 800، 3 ملايين و800. هكذا خاوتنا 3 ملايين و800. وعندكم خاوتي تاع deux places اللي بلا l'accoudoir ثاني coffré يجي هكايا، السعر تاعو هو 4 ملايين و500. عندكم تاع ال une place اللي ثاني sans accoudoir، السعر تاعو هو 3 ملايين و500. وفيه les couleurs، la couleur اللي حبيتوها كاينه. بالنسبة les tables de nuit، السعر تاعهم 950 الف، فيهم deux tiroirs. خاوتنا، دوكا نشوفوا هذا الموديل اللي sans capitonnage، ثاني coffré بلا ال capitonnage، السعر تاعو هو 3 ملايين و300، 3 مليون 300. ونساعدوكم خاوتنا المتابعين الاوفياء تاعنا، نساعدوهم. هاو ليكم coffré en bois hêtre، هذا bois hêtre. هكذا خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. رانا شفنا les lits، دوكا نزيدو نديرو جولة على حاجة واحدة اخرى. متابعينا الاوفياء، راني حاب نديكم le salon XS اللي راهو حاضر لنا هنا، ونشوفوا un bahut، نشوفوا argenterie. هاو ليكم le salon modèle XS، السعر تاعو هو 12 مليون و800، 12 مليون 800 هو السعر تاعو، 13 800 ليكم خاوتنا، 12 مليون 800. فيه 7 places، 7 بلايص، هايل هذا. نروحوا خاوتي شوفوا les argenteries، شوفوا les bahuts، نجولوا شوية بزاف من les salons كاع. هاوليكم عندكم هذا le bahut في 1 متر 60، متر و60. خاوتي السعر تاعو هو 9 ملايين و800. شحال راهو تخفيض؟ 8 مليون 500. هذا le bahut bombé 8 مليون 500، راهو 8 ملايين و500 دركا. عندكم l'argenterie اللي في le même style تاع ال bombé، السعر تاعها هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800. نزيدو خاوتنا نروحو لواحد le salon اللي اسمه Relax. هاوليكم خاوتي le salon modèle Relax. شوفوا ال une place تاعو ثاني، فيه زوج les une place وحده une banquette تاع deux places plus une banquette تاع 3 places. خاوتنا هذا le motif راكم تلاحظوا فيه لهنا راه في ال bois hêtre. والسعر تاع هذا le salon هذا في simili cuir، السعر تاعو هو 14 و 800، 14 مليون 800. بالنسبة les argenteries de coin ثاني شوفوا شوية. ها ليكم عندكم هذا l'argenterie de coin اللي راكم تلاحظوا فيها الان، السعر تاعها هو 4 ملايين و200، 4 مليون 200. وعندكم ثاني خاوتي هذا الموديل ثاني، السعر تاعو هو 4 ملايين و300. هذا plus foncé على الموديل الاولاني، ومن تحت مرفود على الارض. اللي عجبته كاش حاجة ما عليه الا دير capture يبعث لنا في الفايبر ولا يتفضل معنا للمحل. على كل حال عندنا التوصيل 48 ولاية. نزيدو نشوفوا هذه une porte فيها une seule porte، بصح يا خاوتي قيس deux portes لا trois portes كيما راكم تلاحظوا فيها. شوفوا من تحت مخدومة ف lamé باش تماريوها facilement مع les tables salle à manger وكاع. خاوتنا السعر تاع هذا l'argenterie هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800 في ال bois hêtre في le. دوكا خاوتنا نديرو جولة على tables salle à manger. ها نروحو كيما قلت لكم خاوتي، زيدو شوفوا les tables salle à manger. هاوليكم هذا الموديل خاوتي، السعر تاعو هو 7 ملايين و800، 7 مليون 800. دائريه فيها 4 chaises، 4 كراسة هكذا خاوتي. عندكم هذا الموديل ثاني اللي فيه étagère من تحت، اللي toujours نقول لكم بلي هاد l'étagère تزيد لكم في الصحة تاع la table تاعكم. علاش؟ راهي تزيد تشد les pieds اكثر واكثر هكذا خاوتي. السعر تاع هذا table salle à manger هو 11 و800، 11 مليون و800. les chaises تاعها حاجة فخمة، علاش؟ capitonnées في الظهر وفي القاعدة، وشوفوا كيفاش جايين مايلين هكذايا، يعني خدمة بزاف هايلة. الان راهي تخفيض خاوتي، هذيا هاد la table salle à manger عزيزه بزاف، عزيزه بزاف، سما الحضور تاعها في المحل شرف لنا. السعر تاعها هذه خاوتي 11 و800، وما كاش خاوتنا حاجة عزيزه عليكم. حاليا راهي بسعر 10 ملايين و800 برك، 10 مليون 800. وعندكم خاوتنا هاد la table salle à manger ثاني حاضره معنا ثاني في l'ovale، فيها قاعدة زجاجيه بزجاج noir، القاعدة تاعها capitonnée ثاني، les deux pieds تاعها تاع اليمين وتاع اليسار واعرين بزاف. خاوتي السعر تاع هاد la table salle à manger هو 11 و800، 11 مليون 800. نزيدو نروحو خاوتي لهذا الموديل في ال quatre chaises كيما شفناها مليها في ال huit chaises 8 ملايين، في ال six chaises 8 مليون 800، ثاني فيها étagère هايلة في ال hêtre. نزيدو خاوتنا نروحو ثاني عندكم هذا الموديل في ال pieds gazelle، فيها ست كراسة، فيها les pieds gazelle، هنا مخدومة style تاع الايفون، السعر تاعها هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800. عندكم ثاني خاوتي هذا الموديل في ال six chaises ست كراسة. جولة خفيفة خاوتنا، ما تنساوش غير الاعجاب والنشر والاشتراك. الله يبارك رانا ديباسينا les 20 minutes مع بعض. عندكم هذا الموديل ثاني خاوتي، السعر تاعو كان 11 و800، 11 و800، دوكا راهو بسعر 9 ملايين و800، 9 مليون 800. جولة معمره بالتخفيضات خاوتي. عندكم ثاني خاوتنا هذا الموديل اللي السعر تاعو هو 10 ملايين و800، 10 مليون 800 في ال hêtre، وفيها قاعدة زجاجيه بزجاج noir. نزيدو نواصلو خاوتي دوك ال salon égyptien، دوك نولوا له خاوتنا، دوك نرجعوا له. نزيدو نشوفوا واحد ال bahut دخل جديد ثاني، هاو هنايا في le hêtre كبير هذا ال bahut خاوتي. السعر تاعو شوفوا l'encadrement تاعو بزاف هايل. السعر تاعو هو شوفوه مع بعض هو 11 كان 13 و800 ورجع 11 و800. حنا يهمنا هي الحاجة اللي تهمنا هي 11 و800 لانه راهي في صالحنا متابعينا الاوفياء. عندكم هذا الموديل ثاني تاع l'argenterie de coin ثاني بزاف شباب جاي foncé، وكاين argenterie même تاع deux portes، فيها deux portes كما راكم تلاحظوا فيها. شوفوا les pieds تاعها pieds gazelle. خوتنا السعر تاع هذا l'argenterie هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800. عندكم ثاني خوتي هذا le bahut راكم تشوفوا فيه، تقدروا تدوه ensemble مع هذا l'argenterie، تدوها ensemble مع هذا ال bahut بسعر 19 800. sinon l'argenterie وحدها سعرها 9 800، 9 مليون 800. هكذا خوتي نزيدو نشوفوا شوية جديد. عندكم bahut في 2 متر 30. خويا اسلام، واش راك؟ خويا. هاك مليح خويا، الحمد لله. عندكم هذا le bahut في 2 30، دخل جديد ثاني style bombé. شوفوا la finition، شوفوا la finition، الله يبارك. خوتنا السعر تاع هذا le bahut هو 13 مليون 800، 13 800. شحال فيه؟ 2 متر 30. خوتي دوك نروحوا لهذا ال L. ال L هذا واعر، ال L هذا فيه coffret، هذه هنا تفتح، مخدوم هنا coffret، بسم الله، ها coffret بال mécanisme. وعندكم هذه هنا تنفتح ثاني تولي un lit. نسيك كيفاش نفتحها وحدي، مستحيل نفتحها وحدي بيد واحده، ما نقدرش. بالتحت فيها des pieds en bois hêtre. خاوتنا السعر تاع هذا شحال؟ 15 و 800 برك، 15 مليون 800 برك. و produit local وال mécanisme تاعو تاع le lit هذاك في ال local. عندكم ثاني هنا des argenteries واحد اخرين، les argenteries على ريسانو. عندكم هذه خاوتي السعر تاعها 9 ملايين و800، فيها deux portes من الاعلى و deux portes من الاسفل في ال bois hêtre. عندكم ثاني خاوتنا هذه في ال hêtre ثاني، فيها deux portes من الاعلى و deux portes من الاسفل. السعر تاعها شحال؟ 8 مليون 800، 8 ملايين و800 في ال bois hêtre. كاين الخير خاوتي، كاين الخير. نروحوا دوكا les chambres d'enfants. على بالي كنت تخمموا في les chambres d'enfants. هذوما les chambres d'enfants خاوتي في ال bois hêtre، في le hêtre، متوفرين في la couleur blanche بال bleu، الابيض بالازرق السمائي، bleu ciel، مرفوده على الارض. عندكم هنايا فيها le bureau، هذا ال chambre d'enfants فيها table de nuit plus le lit زائد السرير. خاوتنا هذا السرير يجي فيه un sommier هنايا، ماشي les lames، تسمى حاجة solide ومهنيين. السعر تاعها هو 13 و 800، 13 مليون 800، 13 مليون و 800. ودوك المتابعين ندير لكم prix هايل ليكم، ماشي مشكل. متوفرة ثاني في la couleur marron في ال hêtre. على بالي ولفتوا هكا les chambres d'enfants في ال mélaminé، ومن بعد يخسروا لكم ويفسدوا لكم وترموهم، ومن بعد يزيد واحد اخر. هذه خاوتي الحاجة الاولى راهي في ال hêtre اللي تشد تقدر même نعم. قول يا اسامه، يقدر خاوتنا تدخل غير يقدروا حتى يزوج فيها وليدهم. هاك تشوف خاوتي، هذه راهي bois hêtre الحاجة الاولى، وما راهيش pour enfants برك، même pour adolescents. سما تقدر تشريها وليدك اللي راهو مراهق ولا يكون صغير ويكبر فيها. فيها خش le lit تاعها فيه 90 على متر و90. السعر تاعها هو 13 و 800. والمتابعين تاعنا ماشي مشكل، اتصلوا راح تدوها ب un prix اللي بزاف هايل. قولوا لهم شفنا في الجولة تخفيض في ال chambre d'enfants، هو السعر تاعها الاصلي 13 و 800، ماشي مشكل. اتصلوا نساعدوا خاوتنا ب prix، المهم تخفيض شباب وواصله حتى لداركم. هكذا خاوتنا نزيدوا خاوتي نواصلوا الجولة تاعنا. كاين هذا ال bahut ثاني في 2 متر 30، 2 متر 30، هايل، هذا هايل بزاف. ensemble، هذا ensemble خاوتنا، bahut مع l'argenterie. هاي لكم l'argenterie تاعو. سومه سومه ضوك تسمعوا السومه يا خاوتي، سومه هايلة، فيها quatre tiroirs من تحت، شابه هذا l'argenterie. هذا ensemble هايل خاوتي، يتمناه كل واحد في دارو في ال hêtre. السعر تاعو هو 19 800 برك. ensemble bahut مع l'argenterie في 2 متر 30. شوف القاعدة تاعو، شوفوا l'encadrement تاع المراية شحال شباب، حاجة في ال moderne خاوتنا. شحال؟ 19 و 800 فقط متابعينا الاوفياء. دركا خاوتي نختموا في هذا الصالون في le style égyptien. خاوتنا هذا الصالون 7 places، هذا في 7 places. واش يجوا فيه؟ يجوا فيه هذا ال une place وهذا ال une place، ويجي فيه هذا 3 places plus هذا ال une place وهذا ال une place. هذا هنا هذه منا خاطيه خاوتنا. السعر تاعو هو 14 مليون و800، 14 مليون 800 بيه بهذا la table basse. هذه يا خاوتنا. هنا راهي بالرخام bien sûr، ماشي مشكل، نساعدوا خاوتنا. هذا ال live خاوتي كان ممتع بحضوركم، كان ممتع ايضا باعجاباتكم، تعليقاتكم، دعمكم المحل اثاث ثقة والقناة اثاث ثقه. وصلنا لنهاية، ها قلت لكم ال live، هذا الفيديو، وصلنا لنهاية هذه الجوله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.